فالسلاح الإيراني هو الذي يضرب به المجاهدون في غزة العدو الصهيوني، ويضرب به المجاهدون في لبنان العدو الصهيوني. المال الإيراني هو الذي نذخر به أنفسنا. الخبرات الإيرانية هي التي تقوم بالإشراف على جزء مهم من العمل. الدم، دم قاسم سليماني الدم الإيراني، هو الذي كان يرسم ملامحا للنصر جديدة في فلسطين. أقول مظلة محور المقاومة اليوم التي بدأت تعم المنطقة بفضل الله وبركة دماء الشهداء عز وجل أصبح لها أثر، وأي أثر عندما أقول بأن محور القدس بيروت، القدس بغداد، القدس دمشق، القدس صنعاء، القدس بغداد، وأخيرا وأولا وفي الوسط القدس طهران، هذا محور منتصر. ونقولها أيضا بالفخر، لا نقولها للأسف. الصاروخ الذي تدك به تل أبيب صاروخ موجود عليه التوقيع الإيراني وقاسم سليماني. الكورنيت الذي نفجر به الدبابة الإسرائيلية فخر الصناعة البرية الإسرائيلية والعالمية، الكورنيت هذا كورنيت قاسم سليماني وإيران. البنادق التي نرمي بها على العدو الإسرائيلي ما زال حبها، وما زال الذين يرمونه هم الذين تدربوا على يد إخواننا في الحرس الثوري. وهذا نقوله ولا بالعكس أخي الحبيب، اليوم معظم بيوت قطاع غزة صراحة مهمة جدا تفطر. نعم، هذه أقولها وأختم بها إن سمحت لي. لا يوجد بيت تقريبا في غزة إلا ودخلته صورة قاسم سليماني رضوان الله عليه، وصورة الجمهورية الإسلامية، وصورة جمعية الإمداد للإمام الخميني، حتى يفطر الصائمون السنة الشافعية الغزيين في مدينة غزة وقطاع غزة من رفح إلى بيت حانون، يدخل إليهم طبق الطعام الذي يفصلون به صيامهم وعليه ختم قاسم سليماني والجمهورية الإسلامية الإيرانية. نعم. إيران جزاهم الله خيرا باسمي وباسم الشعب الفلسطيني، هم الداعمون لنا بالسلاح، هم الداعمون لنا بالمال، هم الداعمون لنا بالطعام.